واش الاخوان كديروا بخير؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. عودة الرابور المغربي بوز فلو، واخيرا الاخوان. المهم ديك الامور اللي كانوا في السجن وقعوا لي وداك الشيء راه تحلوا، ولاح هو stories في الانستغرام، ولاح واحد track صغير في الانستغرام كيدوي على انه كان في السجن وانه كان كيتعالج من الادمان ورجع لينا بصحة جيدة. كيف ما كتشوفوا ال miniature راه بوز فلو اللي كيتريني. بصراحة انا فرحت ليه بزاف حيت ما بغيتش شي واحد يطيح في الادمان، حيت الادمان الاخوان راه صعيب بزاف، بالخصوص ادمان المخدرات، حيت كتهلك فيه صحتك وكتهلك فيه راسك في الفلوس وفي كل شيء. وبوز فلو تيطلب، ماشي كيطلب ولكن قال لك ال EP مفتوحة اللي featuring كاملين مع الرواب زعما اللي كيعانيو من الادمان، بحال حيت اكثر الرواب ماشي كتلقاهم مدمنين على الكحول، ماشي المورفين، طوطو، يوسف 45، القناوي، بزاف ديال الروابا. يعني هو كيفتح المجال اللي featuring. بغينا نتمناو les featuring مع يوسف 45، مع نشوفو بزاف، مع مورفين، مع طوطو، مع القناوي. بغينا حنا les featuring نشوفو بوز فلو في les featuring حيت تيقصر مزيان. شو الاخوان ملي كتحيد الادمان شوفوا بوز كيفاش تبدل بزاف. راه داك التصويره في ال miniature راه حقيقية الاخوان باش تعرفوا، حيت بوز فلو لاح واحد ال sparring هو خو ديال ال boxe في الانستغرام ديالو راه هو بوز فلو، كتبوا بوز فلو راه غتلقاوه. وهادشي اللي كاين الدراري. هاد القناة مخصصة لاي اخبار جديدة على الراب المغربي ولا شي ترند في المغرب، راه كندويو عليه وكنعطيو الراي ديالنا بكل شفافية، واللي ما عجبوش الراي ديالنا ما عندنا ما نديرو ليه. حنا كنعطيو الراي ديالنا بكل صدق وبكل زعما طلاقه، بلا ما كنبقاو زعما نجيو من شي واحد. بوز فلو الاخوان من احسن الرواب في المغرب، نقدروا نقولوا احسن رابر في المغرب. زائد بوز فلو رجع لنا بال EP، ما عرفتش واش سكيتش ولا EP زاندا، حيت كاين جوج ديال les EP، وحده فيها les clashs وحده فيها التراكات، وكاين EP الاسكر ما فهمناش يعني ثلاثة les EP صاحبي ما يمكنش. قال لك هاد الفورما باش غنحكم الراب المغربي. نتمناو الاخوان بوز فلو، شوف شي بوز فلو ملي رجع اخويا الراب المغربي غيزيد القدام، حيت بوز فلو الاخوان راه تيرابي مزيان تبارك الله عليه. وقال لك هاد ال EP فيها كتابه بلا مخدرات بلا والو، يعني حفا راسو بلا mélodie بلا والو، وهادشي صراحة زوين. يعني ال rappeur خاصو باش يعرف راسو واش تيكتب مزيان، راه بلا، حيت المخدرات كيطلع لك النيكوشي للدماغ، الدماغ كيتفتح، لا خاصك تكتب بلا مخدرات باش تعرف راسك ميش واش فيلسوف ولا غير المخدرات اللي خدامين. يعني حيدنا لك المخدرات ما غتكتبش، بحال شي واحد شي رابط راسو بشي حاجة، لا شرب كيمشي يقدر يخرج ويدوي قدام الناس، ولكن لما كانش كيشرب راه ما يقدرش يدير هادشي. يعني كتكون رابط راسك بواحد الحاجة باش دير واحد الفعل، وهادشي اللي دايرينو بزاف ديال الروابط. كاين هادشي ضروري خاصو يشعل جوان باش يرابي، ماشي بحال ديزيطروس راه كيرابي مزيان وما كيدير جوانات، فهمتوا الاخوان؟ وهادشي اللي كاين. وقولوا لي الراي ديالكم في البوز فلو والرجوع ديالو كي غيكون ان شاء الله. يلا ان شاء الله وليكم.